بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائنا المشاهدين. هنتكلم النهاردة على موضوع مهم إن حضراتكم طلبتوه، وهو التجشؤ. هي دي مشكلة بيعاني منها ناس كتير. كنا عملنا حلقة قبل كده عن الزغطة وعجبتكم قوي، فالنهاردة بناء على رغباتكم هعمل لكم حلقة عن التجشؤ. هنتكلم فيها على إيه هو التجشؤ، إيه هي أسبابه، إزاي نشخص التجشؤ ده وايه الفحوصات المطلوبة، وهنعرف ايه العلاج. هتتابعوني ولكن بعد الفاصل. اول حاجة، ايه هو التجشؤ؟ التجشؤ هو خروج الهواء من البلعوم، وده بيبقى مصحوب بصدور صوت عالي. طيب، هل التجشؤ ده هو ظاهرة طبيعية ام ظاهرة مرضية؟ شوف، احنا مع كل بلعة بنبلع ما بين 8 ل 32 ملي هواء. الهواء ده لما المعدة بتنتفخ قوي بتضغط على الصمام السفلي بتاع المريء عشان تخرج الهواء ده، فبيحصل ما يسمى بالتجشؤ. التجشؤ ده بيبقى عدد مراته الطبيعية في اليوم قد ايه؟ بيبقى لغاية 30 مرة في اليوم. يبقى لغاية 30 مرة تجشؤ في اليوم، اقول لك ده شيء طبيعي جدا. طب لو الموضوع زاد عن كده، لا ده بقى مرضي، لدرجة ان هو ممكن يوصل لمرحلة 20 مرة تجشؤ في الدقيقة. ايه طبعا هي اسباب التجشؤ؟ طيب، هنقسم الاسباب بتاعت التجشؤ الى صنفين. اول حاجة هي اسباب ليها علاقة بالجهاز الهضمي، وهي بتمثل 80% من الحالات، واسباب ملهاش علاقة بالجهاز الهضمي وهي بتمثل 20% من الحالات. طيب، ايه الاسباب اللي في الجهاز الهضمي بتسبب التجشؤ المستمر؟ اهم حاجة طبعا نمرة واحد ارتجاع المريء، او لو في مشاكل في المعده مأثره على حركيتها. زي ايه؟ زي الجهاز الهضمي العصبي، اللي هو القولون العصبي بيبقى جزء من المنظومه دي، فالتعبير ابتدى يتغير من قولون عصبي الى جهاز هضمي عصبي. فلو سيادتك عندك جهاز هضمي عصبي، هيبقى عمليه الهضم والحركيه بتاعت المعده مش طبيعيه. ايه تاني؟ لو عندي التهاب في جدار المعده بسبب ايه؟ يا اما جرثومة معدة، يا إما بتناول مسكنات بشكل مبالغ فيه مستمر، أو عندي أمراض مأثرة على حركة المعدة، زي الناس اللي عندهم سكر بيحصل لهم شلل في عضلات المعدة، الناس اللي عندهم نقص في هرمون الغدة الدرقية. كل الحاجات دي ممكن تؤثر على حركة المعدة وتسبب التجشؤ المستمر. طب إيه الأسباب اللي ملهاش علاقة بالجهاز الهضمي؟ أهمها التوتر العصبي. في ناس كتير بيسمعوني يلاقوا ان هم لما يبقوا متعصبين او متوترين الموضوع التجشؤ ده بيزيد، او في بعض الناس ما بتعرفش تنظم النفس اثناء الكلام فبيبلع هواء كتير، ده بيجيله تجشؤ باستمرار، لان هو طبعا بيبقى عايز يخرج باستمرار الهواء اللي موجود في المعده. برضو الناس اللي عندهم بعض الامراض النفسيه زي الوسواس القهري ممكن برضو بيعانوا من التجشؤ المستمر. تشخيص، شخص ازاي؟ اول سؤال نساله، هل احنا معانا اعراض مصاحبه في الجهاز الهضمي ولا لا؟ يعني بمعنى الاصح، معانا مثلا اعراض ارتجاع مريء، حموضه باستمرار، حرقان في الصدر، طعم الريق دايما مر. كل الحاجات ديت خلينا اروح في سكه ان الراجل ده يكون عنده ارتجاع في المريء. او يكون عنده مثلا التهاب في المعده، وجع في فم المعده باستمرار، فقدان شهيه، احساس بغماء النفس، بقيء، ده برضو بيشير ان انت ممكن يكون عندك التهاب في المعده. طيب، لو انا ما عنديش اعراض جهاز هضمي، يبقى انا بتجه اكتر للناحيه النفسيه او الناحيه السلوكيه زي ما احنا قلنا في تنظيم النفس اثناء الكلام. ايه اهم الفحوصات اللي انا احب اعملها؟ احب اعمل طبعا صوره دم. ليه؟ في علامات انا اتكلمت عليها قبل كده، قلت في علامات الخطوره. مهم قوي ان انا اتاكد ان المريض اللي هو عنده بيسموهم ايه، تجشؤ باستمرار، ده ما عندوش علامات الخطوره اللي احنا كنا اتكلمنا عليها قبل كده، زي ارتفاع الحراره، زي صعوبه في البلع، زي انه يكون عنده فقدان في الوزن. دي كلها علامات الخطوره. لما الاقي علامه من العلامات دي، لا انا محتاج اعمل فحوصات اكتر. يكون عنده قيء دموي،
يكون عنده نزيف شرجي، يكون عنده انيميا، نقص حديد، فقر دم، يعني مهم قوي. عشان كده من الفحوصات المهمه قوي اللي انا احب اعملها صوره الدم، تديني كده اعرف ان الهيموجلوبين بتاعه كويس، اعرف ان هو ما عندوش فقر دم، الحاجات اللي بتطمني ان يعني التجشؤ ده ما هواش وراه حاجه خطيره. من الحاجات برضه اللي نحب نعملها تحليل جرثومه المعده في البراز، من اهم الحاجات اللي احنا نعملها بالذات لو في اعراض جهاز هضمي، بالذات اعراض الجهاز الهضمي لو ما بتستجبش للعلاج، وبالذات كمان لو في علامات خطوره زي ما احنا قلنا انيميا او نزيف دموي او نزيف شرجي او صعوبه في البلع. في هذه الحاله منظار المعده يبقى من اهم الحاجات انها تتعمل. منظار المعده هيشخص لو في ارتجاع في المريء، لو في فتق في الحجاب الحاجز هقدر اشوفه، لو في التهاب في المعده هقدر اشوفه، لو في لا قدر الله اورام او اي حاجه قافله مخرج المعده هشوفها، هقدر اخد عينات من جدار المعده، اعمل تحليل الجرثومه في ساعتها، اقدر اعرف اذا كان المريض ده عنده جرثومه ولا لا. دي من الحاجات المهمه قوي، دي اهم الفحوصات. ايه تاني ممكن يتعمل؟ فحوصات تكميليه، ممكن نعمل تحليل سكر، هرمون الغده الدرقيه لو انا شاكك ان ده ممكن يكون سبب التجشؤ المستمر اللي موجود. طيب العلاج، نعالج التجشؤ ازاي؟ نعالج السبب. لو عالجنا السبب التجشؤ ينتفي. يعني بمعنى اصح لو التجشؤ ده سببه ارتجاع في المريء، عالج ارتجاع المريء التجشؤ يقف. عنده التهاب في المعده، نعالج سبب التهاب المعده سواء جرثومه او نوقف المسكنات، في هذه الحاله التجشؤ هيقف. طب هل في حاجات تانية؟ طب لو السبب ما هواش ليه علاقه بالجهاز الهضمي، ممكن طبعا لو ليه علاقه بالتوتر بعض الادويه المهدئات نقلل التوتر شويه، نحاول مع الشخص ان هو نشوف ايه اللي مضايقه، نحاول نزيل سبب التوتر اللي عنده. لو عنده مشكله ان هو بيتكلم بيبلع هواء كتير اثناء الكلام، في حاجه اسمها علاج النطق، دكاتره متخصصين في الكلام ده بيعلموا ازاي ان هو يتكلم من غير ما يبلع هواء. في بعض التمارين بتبقى مفيده قوي انها بتقلل من نوبات التجشؤ، زي الواحد يتنفس من بطنه وهو فاتح بقه 8 مرات في الدقيقه، يكرر الكلام ده كذا مره وهو نايم على ظهره وهو قاعد. الحاجات دي من الحاجات انها بتوقف التجشؤ وبتقلله جدا. اتمنى تكونوا استفدتم من الحلقه دي، لو عجبتكم طبعا تعملوا لايك، واللي لسه ما اشتركش معانا في قناه هيباتو كلينيك يشرفني يبقى عضو معانا في قناه هيباتو كلينيك، ويعمل سبسكرايب ويفعل زر الجرس عشان يصلوا كل جديد. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.